السلام عليكم. احنا قريبا وصلوا لوادي مليل. كما كتشوفوا راه الشتا تبارك الله، هاد الطبيعه اللي كاينه حدا وادي مليل. والشتا تبارك الله اليوم. الطبيعه كما كتشوفوا. هادي راه النواحي ديال سميتو النواحي ديال وادي مليل، والتازه كنخرجوا ليها من هنايا كما كتشوفوا. والشتا تبارك الله. احنا قربنا لتازة. هاي تازة كيما كتبان من هنايا راه تحت. هاي تازة كتشوفوا. راح ندوزو هادشي هذا وتبان. هاهي هذا غادي يتبنى مزيان. هاهي تازة. هاد تازة بالطبيعة ديالها. كلشي خضر عليه تبارك الله. هنا نشوفو عاوتاني لقدام. هي تازة. هاي كما كتشوفوا. هذه هي مدينة تازة. مدينة زوينة.
هي الطبيعة ديال طيجة. السلام عليكم. طيجة الطبيعة ديال طيجة كما كتشوفوا راه كلشي خضر. تبارك الله كلشي خضر. تورت من طيجة الفاس كما كتشوفوا غرب طيجة. هاي ملي كتشوفوا غرب طيجة على الطبيعة كيف دايرة. الطبيعة ديال طيجة. ملي كيخرجوا غرب طيجة كما كتشوفوا هنايا الحمد لله راه كلشي خضر. طبيعة كتشوف راه كاين شويه الظلام اليوم، ولكن الطبيعة راه ما شاء الله. الطبيعة كيف دايرة. كتشوفوا الحمد لله. شوف على الطبيعة كيف دايرة. هذا الطبيعة نواحي ديال طيجة. كما كنشوف على الطبيعة. شوف
الطبيعة اللي كاينة حدا تازا. كما كتشوفوا الحمد لله راه الزيتون عطا الله الخير، كلشي خضر وعلى الطبيعة كيف. نكتفي بهذا القدر، مرة أخرى إن شاء الله حنايا غنصوركم في فيديوهات أخرين، ونتمنى إن شاء الله يعجبكم. السلام عليكم.